إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي مصدر الحماية الربانية والمعية الإلهية. قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، إنها منزلة شريفة من منازل اليقين وموهبة من رب العالمين. إنها الأنس الإلهي والمدد الرباني، هي سلوة المحزون ومذهبة الهموم. إنها السكينة، وأصل السكينة طمأنينة القلب واستقراره وسكونه عند اضطرابه، فيوجب له زيادة الإيمان وقوة اليقين والثبات، فلا ينزعج القلب بعد ذلك. قال تعالى: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. وهذه السكينة جند من جنود الله يؤيد الله بها عباد الرحمن في مقابلة جند الشيطان. قال الله عز وجل: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. وصاحب السكينة تسكن روحه إلى الحق ويرى الأمور على حقيقتها، فلا تنتلي عليه الشبهات ولا تستعبد الشهوات ولا يجزع في الكريهات. قال تعالى: ومن يؤمن بالله يهد قلبه. قال علقمة: هو الرجل تصيبه المصيبة فيعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم. ومراقبة العبد ربه هي أساس السكينة. قال صلى الله عليه وسلم في تعريف الإحسان: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال ابن القيم رحمه الله: المراقبة أساس الأعمال القلبية كلها وعمودها الذي قيامها به. ولقد جمع النبي صلى الله عليه وسلم أصول أعمال القلب وفروعها كلها في كلمة واحدة، وهي قوله صلى الله عليه وسلم: أن تعبد الله كأنك تراه. ومن تعرف إلى الله في الرخاء نزلت عليه السكينة في الشدة والبلاء، كما وقع ذلك لنبينا صلى الله عليه وسلم حينما كان هو وصاحبه في الغار والعدو فوق رؤوسهم، لو نظر أحدهم إلى ما تحت قدميه لرآهما، إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه. قال ابن القيم رحمه الله: السكينة التي نزلت عليه صلى الله عليه وسلم في مواقفه العظيمة وأعداء الله قد أحاطوا به، فهذه السكينة أمر فوق عقول البشر، وهي من أعظم معجزاته صلى الله عليه وسلم. فلو لم يكن للرسل من الآيات إلا هذه وحدها لكفتهم. والعبد محتاج إلى السكينة عند ورود الوساوس والمخاوف وعند هجوم المصائب والكوارث، ولا يكون ذلك إلا بالصبر واليقين والتسليم لرب العالمين. فإن من أعظم أسباب السكينة الرضا عن الله في جميع الحالات. قال ابن مسعود رضي الله عنه: إن الله جعل الفرح في اليقين والرضا، وجعل الهم والحزن في الشك والسخط. ومن عرف الله بأسمائه وصفاته اطمأنت نفسه لعظمته وخشعت لعزته وهيبته، حتى تعلوه السكينة والوقار في قلبه ولسانه وجوارحه. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: كنا نتحدث أن السكينة تنطق على لسان عمر. يقول السعدي رحمه الله: السكينة هي من نعم الله العظيمة، وهي ما يجعل الله في القلوب في أوقات الشدائد والزلازل مما يثبتها ويسكنها، وتكون على حسب معرفة العبد بربه وثقته بوعده. ومن أسباب السكينة التمسك بالعقيدة الإسلامية الصحيحة، فهي تعطي المسلم خارطة الطريق لحياته في الدنيا والآخرة، فهو يعرف من أين أتى ولماذا أتى وإلى أين يتجه، وما الزاد الذي
وما الزاد الذي يحتاجه في هذا الطريق. ومن هذه المعرفة الإيمانية تختفي مشاعر القلق والشق والحيرة. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم. وكثرة الذكر وصحبة الذاكرين تبني قواعد السكينة وتستدعي الرحمة والطمأنينة. قال الله عز وجل: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قال صلى الله عليه وسلم: لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. والقرآن الكريم منبع السكينة، وذلك لصفاء القلب بنور القرآن وذهاب ظلمته. قال البراء بن عازب رضي الله عنه: كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بشطنين أي بحبل، فتغشته سحابة فجعلت تدور وتدنو، فجعل فرسه ينفر منها. فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال صلى الله عليه وسلم: تلك السكينة تنزلت للقرآن. قال ابن القيم رحمه الله: كان شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله إذا اشتدت عليه الأمور قرأ آيات السكينة. وجربت قراءة هذه الآيات عند اضطراب القلب، فرأيت لها تأثيرا عظيما في سكونه وطمأنينته. والصلاة الخاشعة من أعظم المسكنات والمفرحات، فما استجلبت الراحة والسكينة بمثل الصلاة الخاشعة الذليلة. قال صلى الله عليه وسلم: يا بلال أقم الصلاة أرحنا بها. والمساجد بيوت الله في أرضه ويذكر فيها اسمه، وفي رحابها تتنزل الرحمة والسكينة. قال صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن أسباب السكينة والأمان تحقيق التوحيد والإيمان والتوبة من الشرك والعصيان. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فما أحوجنا إلى السكينة والثبات، لا سيما في أوقات الفتن المدلهمات والخوف من المجهولات والتعلق بالماديات وكثرة المتشتتات. ففي القلب وحشة لا يزيلها إلا الأنس بالله، وفيه حزن ولا يذهبه إلا السرور بمعرفته، وفيه قلق ولا يسكنه إلا الفرار إليه. قال ابن القيم رحمه الله: اللطف الباطن هو ما يحصل للقلب عند النوازل من السكينة والطمأنينة وزوال القلب والاضطراب والجزع. وكل من خفت منه فررت منه إلا الله عز وجل، فإنه بحسب الخوف منه يكون الفرار إليه، فهي مخافة مقرونة بحلاوة وطمأنينة وأنس وسكينة. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين، ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى،
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.